على حساب الآخر. إذا كان ممكن نشوفوا اللاعب اللي غادي ينفذ الضربة الترجيحية الأولى وشطيبي في عملية التنفيذ والهدف الأول. إذا الهدف الأول لصالح فريق الرجاء عن طريق شطيبي، تبدو الأمطار الحقيقية ديال الملعب. إذا السعيدي قدم مباراة قوية، السعيدي في التنفيذ، السعيدي غادي يسدد وينفذ الضربة الترجيحية وكيسجل. السعيدي كيسجل. تعال علي القروني، محسن متولي غادي ينفذ الضربة الترجيحية. محسن متولي كيسدد وكيسجل متولي من صاحب الحظ، ضربات الحظ البقالي في التنفيذ كيسجل البقالي. جيفيان مابيدي امام علي القروني وعملية التنفيذ كيسجل مابيدي في عملية التنفيذ امام علي القروني حارس مرمى فريق الجيش الملكي اللي تألق، وفرصة وعملية التنفيذ والهدف. فرصة كردي في التنفيذ غادي يسدد وكيسجل الكردي. الصالحي غادي ينفذ الضربة الترجيحية وكيسجل بطريقة جميلة وبكل هدوء. الصالحي سجل بطريقة جميلة وبكل هدوء. والقديوي الضربة الترجيحية الأخيرة للجيش الملكي أمام فريق الرجاء. القديوي أمام العسكري غادي ينفذ. تأكدت مقولة اللاعب المميز يضيع، والقديوي يضيع الهدف، الضربة الترجيحية الخامسة. روح رياضية كبيرة من متولي واللاعب كروشي تجاه القديوي اللي صراحة لا أحد كان ينتظر السيناريو. اللاعب اللي كان مميز، اللاعب اللي كان الأبرز هو اللي كيضيع الضربة الترجيحية الخامسة والأخيرة. القديوي يضيع، وبالتالي فريق الرجاء يفوز باللقب السابع في مشواره على مستوى كأس العرش. سابع الألقاب لفريق الرجاء على مستوى كأس العرش، ومرة أخرى أمام فريق الجيش الملكي، وهو السابع أظن لمحمد فخير، جوج كلاعب، واحد كمدرب للرجاء وثلاثة كمدرب لفريق الجيش الملكي. أفراح البعض على حساب أحزان البعض الآخر، هكذا هي الصورة. فرحة وهستيريا، كيف هي الأجواء في مقاهي البيضاء لعاشقي الأخضر الرجاوي في المملكة المغربية وخارج أرض الوطن. هنيئا لفريق الرجاء، مبروك لفريق الرجاء، هارد لك للكبير صاحب الإمتاع ومضيع الفرص العديدة وصاحب النجومية في اللقاء نادي الجيش الملكي، وبالضبط للقديوي يوسف الذي كان المميز رغم تضييعه للضربة الترجيحية. غريب أمر وحال كرة القدم، كان مميزا وضيع في آخر المطاف، لا يجب أن يغضب عنه جماهير فريق الجيش الملكي. كأس العرش السيدات، إذا هنيئا لشباب تصريف رغم التعادل 6 مقابل 0. الضربات الترجيحية كانت 6 مقابل 5. الآن الرباطي وثالث كأس له يتسلمها من صاحب السمو الملكي الأمير مولى رشيد. كأس العرش الغالية السابعة للرجاء اللي ينفرد بالمركز الثالث في ترتيب الأندية الفائزة بالكأس. إذا هنا صورة تذكارية للفوز بالكأس. كذلك رئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم الفيري يحيي الفاز الفيري، يحيي كذلك محمد بودريقة رئيس فريق الرجاء. احتفالية وهستيريا. صلاح الدين بصير كذلك امامنا على الصورة اللي فاز باللقب كلاعب اليوم كمسير رفقة هذا المكتب، رفقة الأخضر النسر الرجاوي العالمي الذي يحلق اليوم في سماء العاصمة الرباط
هذا الكأس الغالية رقم 55 النسخة 55 السابعة للرجاء. إذا هنيئا للرجاء، هنيئا للجماهير الأخضر.